العجينة: كوبان دقيق، ملعقة صغيرة ملح، نصف كوب حليب، يعجن جيداً. تترك حوالي 30 دقيقة على الأقل حتى ترتاح. الحشوة: ملعقتان كبيرتان زيت، يوضع على نار متوسطة، كوب بصل مفروم، يقلب حتى يشكر البصل، كوبان لحم مفروم ناعم، تقلب حتى تنضج، نصف ملعقة كبيرة ملح، نصف ملعقة صغيرة بهار حلو، نصف ملعقة صغيرة فلفل أسود. يقلب دقيقتين ثم ترفع عن النار. ملعقتان كبيرتان بقدونس مفروم ناعم، توضع جانبا لتبرد. دقيق: يمد قسم من العجينة حتى تصبح رقيقة. دقيق: توضع في كل دائرة ملعقة صغيرة من الحشوة. تدخل الصواني إلى فرن محمى مسبقاً على حرارة 180 درجة مدة 10 دقائق فقط حتى تجف ولا تأخذ لون. 3 ملاعق كبيرة زيت، 3 ملاعق صغيرة ثوم مهروس، نصف كوب كزبرة خضراء مفرومة. يقلب ثم ترفع عن النار. الصلصة: كوب ونصف ماء، نصف كوب نشا، يخلط جيداً. 2 كيلوغرام لبن رائب زبادي، 3 ملاعق صغيرة ملح، مزيج النشا والماء، يخلط جيداً. يوضع على نار متوسطة ويحرك باستمرار حتى يبدأ بالغليان. تخفف النار ويترك مدة 3 دقائق. يترك يغلي حوالي 15 دقيقة ثم يرفع عن النار. ملاحظة: يمكن إضافة قلية الكزبرة إلى الشيش برك في هذه المرحلة ثم يرفع عن النار. يصب الشيش برك في طبق ويوزع عليه قلية الكزبرة وتقدم إلى جانب الأرز أو الخبز المحمص.